والآن فليتفضل رئيس الرابطة، رابطة مهندسين الطيران، لتقديم دروع التقدير. والآن مع درع نقيب المهندسين. درع رئيس الشركة الوطنية لخدمات الملاحة الجوية. درع المهندسة سامية الرزاز. حاليين ومش عايز اقول سابقين كانوا في يوم من الايام هم المسؤولين عن تامين سلامه مجال الجو المصري. اتعلمنا منهم يعني ايه ملاحه جويه، اتعلمنا منهم يعني ايه تامين سلامه مجال الجو المصري. يمكن حظنا مش سعيد قوي اللي احنا ما قعدناش معاهم مده طويله، بس اتشرفنا جدا بمعرفتهم ومزاملتهم، وكانوا جزء كبير من قصص النجاح البسيطه اللي احنا اتكلمنا عنها دلوقتي. دلوقتي وقت تكريم اخواتنا الاكبر مننا، مش عايزين نكبرهم في السن، المحالين للتقاعد من الملاحه الجويه. هنبدا التكريم. اتفضلوا. بس هنستأذنكم فليتفضل رئيس الشركة والسيد نقيب المهندسين والمهندسة سامية الرزاز وكابتن خالد الألفي لتسليم شهادات التقدير. كم واحد؟ على فكرة اسمحوا لي أنا عايز أقول كلمة كده من قلبي بجد والله، وحياة ربنا أنا سعيد جدا جدا بالاحتفالية دي وبالاستقبال بتاعكم وبالمحبة، وربنا دايما ينصرنا، وإن شاء الله بكرة أحسن إن شاء الله رب العالمين إن شاء الله. شكرا. يمكن بس الحاجة الوحيدة اللي أنا بس التعليق إن البرزنتيشن ما فيهاش غير صورة واحدة بس ليا، ودي حسابي مع أمينة. فلنبدأ. مهندس محمد سيد عبد العال، قطاع هندسة النظم الملاحية. المهندسة سحر سعيد سلام، قطاع هندسة النظم الملاحية.
صلاح، استاذ ممدوح علي، محمد محسن، والآن مع المهندس محمد عبد الهادي لتكريم بعض العاملين عن المطارات الخارجية. السلام عليكم يا جماعة. احنا بنتشرف النهارده بوجود نعتمد على المطار بشكل خاص. فاحنا بنشكر مهندس مصطفى. مطار مرسى مطروح هي تسلم المصري ابو بكر. طبعا منطقه الساحل بنشكر كل زمايلنا المهندسين والفنيين في المطارات الخارجية، بيقوموا بمجهود كبير. شكرا، ويا ربنا يوفقهم في عملهم. شكرا.